مساء الفل عليكم. النهارده توني عمل معايا حاجه وانا اللي طالبها بصراحه. اللي انا طلبت منه ان انا اجرب العربيه الايونيك يوم كامل، في اجواء مختلفه في جوه المدينه. وعلى الطريق هنطلع دلوقتي على السخنه وهنجرب على السخنه وهنشوف ايه فكره العربيات الكهرباء وايه الموضوع. من الوهله الاولى العربيه ممتعه، مريحه جدا في الكراسي، دي اول حاجه في القعده بتاعتها من جوه. آه، اللي جاي بقى اللي جذبني وخطفني قوي وهو السحب، البرفورمانس بتاع العربية عليها أداء. أنا عمري في حياتي بجد مهما ركبت عربيات بنزين تكون بالجمال والحلاوة والشياكة بتاعت العربية دي. عليها دوسة فعلا، ال 500 حصان اللي موجودين بيطلعوا فعلي 500 حصان. فلا، الموضوع بالنسبة للبنزين يا جماعة بالنسبة للكهرباء مختلف تماما. بيرفورمانس مختلف، عزل مختلف، اداء مختلف. لا. في في حاجه كمان بقى، مزيج كده بيحصل في العربيه دي ما بين يعني الدوسه مع الثبات مع السسبنشن. لا بجد انا مبسوط جدا من تجربتي النهارده للعربيه الايونيك، ولازم انقل لكم الفيدباك للعربيه دي بكل صراحه. لان فعلا لازم الناس تبتدي تفكر في العربيات الكهرباء. انا واحد من الناس خلاص يعني من بعد التجربه دي بفكر بجديه فعلا اللي انا اخوض موضوع العربيه الكهرباء. نتفرج هنا بقى، ولا اجمل ولا اروع ولا احلى من الخامات بتاعه العربيه، كلها سوفت ماتيريال، الجلد سوفت ماتيريال. الكرسي ده فيه سحر بقى، ما اعرفش ايه اللي في الكرسي. يعني هل هو كرسي طبي زي البيجو مثلا الاي جي ار والكلام ده كله؟ الداشبورد بتاع العربيه دي مريح نفسي لعينيك، ومريح نفسي لو انت بتمد ايدك في اي حاجه كده حواليك، الهاند ريست والكاب هولدر والحاجات اللي موجوده كده دي كلها. ف بصراحه شابوه جدا يا توني للواجب اللي انت عملته معايا. وانا عرفت يا توني اللي انت بتبيع العربيه دي، انا مستخسرها بصراحه. العربيه دي يا جماعه للبيع، والعربيه دي تمنها 2 سوري 40,000 دولار، يعني حوالي هيوصل 2 مليون وكسور. فانا مستخسر العربيه دي. فاللي عاوز برضو يشتري العربيه دي يكلم توني على الموبايل بتاعه، هنزل الواتساب بتاعه. واستنوا بقى نطلع بقى على طريق السخنه ونجرب ونشوف الكلام ده.